5 كيلومتر، 30 يوم. Let's go. عييت عييت، مشيت بالزربه في الاول، في التالي نهار شوية صعيب صراحه. حتى les muscles كتحس بهم مرتاحوش assez من الدي. الدنيا خاوية بوحدي، كنجري بحال الحمق، الشتا non-stop. احسن جريه درت لحد الان. Holy shit، ماشي العكس ديال داكشي اللي كنت متوقع. كنت متوقع بر. عييت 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 عييت. It was hard. في التالي الموليات ديالي قاصحين، عرفتي. خرعت لي هذا النهار. Okay، قررت نبدا واحد challenge جديد الدراري، challenge حمق، اللي هو نجري 5 كيلومتر لمدة 30 يوم كل نهار، يعني لمدة شهر. المهم هاد ال challenge نديرو بزاف د الاسباب. السبب الاول هو التحدي mental، حيت فين ما كنكون كنجري الدراري دماغي كيبقى يقول لي حبس حبس، stop، بركه. كنكون عوال ندير 10 كيلومتر، كنوصل 3 كيلومتر كنقول صافي 5. What? Donc غنحاول ندير هاد ال challenge باش نديباسي راسي mentalement. هادي الاولى. Raison الثانية الدراري، باش نديباسي الوقت ديالي. يعني كنت كندير احسن توقيت ديالي درته في نوفمبر 2023، كنظن درت 24 دقيقة في 5 كيلومتر. المهم l'objectif يكون هو نرجع لذاك الوقت ولا ندير ما احسن. الا درت 22 دقيقة vraiment يكون انجاز خطير. وباش نديرها نحاول نبقى نجري في la piste، حيت كتكون هي اسهل بلاصة فين تحطم les records، ولا نبقى نجري في هذا ال parc هذا اللي انا فيه دابا، اللي صراحة parc واعر، parc de Sceaux، الدراري اللي كيعرفوا جهة باري. Raison الثالثة هي الصحه، يعني باش نمونيتوري الصحة ديالي ونشوف هاد 5 كيلومتر لمدة 30 يوم شنو يكونوا les effets ديالها على الصحة ديالي. و raison واحدة اخرى اللي هي باش ندير لكم content الدراري وباش ندير فيديو، because it's fun، I like to do it و let's go. كاين المهم اهم حاجة هي ال mental، باش نشوف واش نقدر ندير هاد ال challenge، حيت vraiment كيبان لي صعيب بزاف. Déjà فين ما كنكون كنخرج نجري كنبقى نتقاتل مع راسي باش نكمل وباش المهم داك الصراع باش دير داكشي باش دماغك ما t'accomplis l'objectif. Donc vraiment الا وصلت 30 يوم it's gonna be something. و by the way، قبل ما نبداو، هذا هو البوا ديالي دابا، 77 كيلو تقريبا، وفي التالي ديال 30 يوم نشوف عاوتاني. So اول نهار ديال التحدي 30 يوم، انا هادي اول جريه، اول خرجه. المهم هاد الخرجه نحاول، التوقيت ماشي مهم، غتكون هي ال baseline باش نشوفوا شحال ندير في 5 كيلومتر، و هي باش نبداو. يلا، motivation كاينه، let's go. Allez. First 5 kilometer done. عييت عييت، مشيت بالزربه في الاول، في التالي عييت، ما قديتش الوسط اللي عييت. في التالي عاوتاني مشيت بالزربه، كنظن درتها شي 27 دقيقه. المهم غدا خصني نمشي بشوية عليا، parce que هاد النهار عطيت الجهد. Day 3، جريه بالليل في Fresnes. ال terrain كان مشدود وال parc مشدود. المهم النوبة الجاية نحاول نخرج بكري. Otherwise energy good، كلشي good، let's go. Day 4، ساليت في هذا المنظر الجميل، parc رائع. الشتا طيح غالبا الايام الجايه، ولكن ما نخليوش هادشي يوقفنا challenge. المهم كتشوفوا عرقان، نهار شوية صعيب صراحه. حتى les muscles كتحس بهم مرتاحوش assez من day 3، ولكن ماشي مشكل، هادشي كنت عارفه و we continue، let's go. Day 6 here، الجو زوين، motivation، الناس كيجريو، ال terrain عامر. غنحاول ندير good time، قل من 30 دقيقه. Échauffement is done، let's go. Damn، عاد ساليت 5 كيلومتر، day 6، ساليتها ب sprint. That was intense. كنظن جبت قل من 30 دقيقة. المهم دابا نعرف دابا شوية. Anyways it was good، energy high. المهم. ديما شوية الصعوبه، كاين ديك الصعوبة هي حلوتها. See you tomorrow. Day 7. القضية حامضه هاد النهار، الشتا طالع تطيح بزاف، ولكن متسلح بال imperméable و let's do this. انا تكون هادي بشوية هاد النهار، ما نزربش بزاف. الدنيا خاوية بوحدي، كنجري بحال الحمق، الشتا non stop، ولكن we still go. مازال les kilomètres، we can do this. Day 7. Oh my God، قضية فازقة أكثر من القياس أخو. الأربعة imperméable ولا ماشي imperméable كيولي مصيبة كحلة. فازك كلي السبرديلة تخليها الماء، تخلي الماء لداخل. نخلط، نحيد داكشي قبل ما ندخل لداخل. المهم we did it، 5 كيلومتر easy شوية علينا، ولكن ماشي بسرعة كبيرة، ولكن بهذا الجو داكشي اللي خصك دير. يلا، see you tomorrow. Day 8. نشوف على جهر الشمس، ما خرجت imperméable، بقات الشتا مجهده وانا بديت. المهم غالبا غندخل فازق 100%، ولكن we got it، let's go. عايش مش رجعات. Yes. Dop dop yes, dip dibidi dip. الله الدنيا واعرة. Day 8، day 8، let's go. مازال 3 كيلومتر، 5 كيلومتر. Day 8 over. It was good. صعيبة شوية، المهم مشيت بشوية easy run. المهم غنبقى ندير شي ربعة ال easy run وموراها ندير fast one. يلا، let's go، see you later. Day 9، jour 8. الجو زوين واعر و today is gonna be a little bit different. غنحاول نجري بشوية بزاف اكثر من d'habitude. علاش؟ باش نهبط ال heart rate، قد القلب. مولفين كيكونوا entre 169 و 175، هاد النهار نحاول نهبطو 151. And for that خصني نجري بشويه. Let's see if I can do that. هضره كطلع لي الضربة د القلب. Bref, see you later. 5K over. احسن جريه درت لحد الان، بشويه، الجو زوين، لاحظ لاحظ، يا سلام. And المهم ضربات القلب vraiment هبطتها التالي كدا 40، alors que كنت 100 وكدا و 100 وكدا و 60، 100 وكدا و 70 الجريات اللي خدت. المهم غالبا نعاود بزاف الجريات بحال هادي و day 9 is good. See you day 10. Day 10، welcome back. Very shitty day، نهار خارب باللغة العربية. الطوموبيلة ما خدماتش، ما وكلش مزيان، ولكن ما نزقلوش ال 5 كيلومتر. Let's go. عاد بديت، نحاولو نديرو easy run، very easy. See you. 5 kilometers done، day 10. الجرية كتعاونك شوية déstresser بصراحة. المهم feeling better. جرية بشوية، 5 كيلومتر very slow، ولكن غتعطيني الجهد. ما عرف غدا ولا بعد غدا ندير very fast one. كنظن بهذا ال rythme نقدر نبقى 30 يوم، ماشي easy ولكن possible. Let's go، see you day 11. وصلنا لجوج الارقام، yay. Day 11. بديت كيتلفوا لي النهارات. شميشه زوينه، ال parc عامر، نهار الحد، all good، let's do this. Day 11 over، very good day، easy run. كنوجد الغدا، غدا نعطي ال max الدراري lundi. Day 12 غيكون عندي 26 minutes. المهم هاد النهار بشوية عليا. هاد ال easy runs واعرين، كتحس براسك مرتاح، heart rate كيكون هابط autour de 150 comparé 169 ديال قبل. هادشي اللي كيدير بزاف ديال la différence و. Parc عامر هاد النهار حيت نهار الحد والجو زوين و see you tomorrow. Day 12. انا غادي لل terrain دابا، الليل اكثر، جريه معطل حتى الان هادي 8 د الليل. المهم نشوف واش ال terrain حال. الا كان حال ندير very fast run، 25 minutes، 26 minutes، المهم قل من 30 دقيقه، و قبل منها ندير 5 minutes d'échauffement. Let's go، يا ربي يكون حال. Holy shit. Day 12، 5 كيلومتر done في 25 دقيقة وشوية ولا 26. It was intense. مشيت في الاول بالزربة والتالي بالزربة، الوسط كالعادة كنهبط شوية ال rythme، كيجيني داك premier souffle. Anyway، ال terrain محلول، so we did it. دابا السيمانة الجاية كلها تكون slow runs. شورت جديد وال motivation higher than ever. وبيني وبينكم، كل ما كيتزاد النهار كل ما كنحس براسي stronger، ماشي العكس ديال داكشي اللي كنت متوقع. كنت متوقع تكون خرات لهاد الدراري، بالرجوله كنت متوقع ما نقدرش نزيد، كل نهار كيزيد وكيجوني الالم. Au contraire، slow runs كيعطيوك واحد قوة واعره. شوفوا العرق، شوف. It was amazing. يلا، see you tomorrow، day 13. Welcome back، day 13، slow run، let's go. Day 13، 5K done. هذه اصعب وحده هذه، ما فوق على كيجيب الله، ولكن تعذبت البارح، تهلكت، les muscles عياو بزاف وما قديتش نرتاح 100% هذا النهار. واخا مشيت بشويه، الجريه كانت صعيبه. عرفتي، انا في ال terrain دابا، ما قديتش نبقى ندور على ال terrain، خرجت مشيت درت في ال quartier ورجعت، حيت ما عرف، mentalement it was hard. ولكن واخا هكاك بقينا حتى التالي ودرناها. We're not gonna stop. دابا ندير شوية les étirements و see you day 14. سيداتي انساتي سادتي، day 14، 14 اليوم، let's go. جو زوين ولكن la fatigue والعيا، but I'm gonna take it slow. Day 15، كنجري في الشتاء، all good، شوية العيا ولكن let's do this. Run over. عييت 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 عييت، it was hard. التالي الموليات ديالي قاصحين، عرفتي، مزيرين، والله الا مزيرين، ما عرفت. نظن خصني ندير شي ماساج ولا شي لعبه، ولكن we did it، 5 كيلومتر، day 15، ما بقى قد ما فات، we can officially say it. ونتلاقاو غدا في day 16، وما كنظنش ندير شي fast runs من هنا حتى day 30 باش في التالي نقدر نعطي ال maximum، حيت داك الجريه اللي جريتها بالزربه هي اللي خرجت عليا و مازال كنتالم because of it. المهم، see you tomorrow، day 16. جينا la deuxième moitié، let's go for easy run again. هاد النوبة في ال parc، الجو زوين، المهم ماشي زوين ديال طوابا ولكن ما كاينش البرد. Let's go. انا وعشراني هما عايشين الحياة في جو خريفي رائع، ولكن غالبا الايام الجاية تكون الشتا. Déjà عندنا هنايا الفيضانات. شوف شوف، ها تيك تيك، النحلة برجيله وحده، ها عايشين الحياه. Anyways، easy run، see you tomorrow. خرعت لي هذا النهار، day 17، اصعب نهار لحد الان. Oh my God، ديما كنقول اصعب نهار، ولكن هنايا هاد العصبة هادي والموليات، عرفتي، قاصحين وما كان كنحس بهم كيضروني في كل خلفه، ولكن we continue، we do this، never give up. ما عرف كان ندير هاد الايامات الجايين، ولكن قربنا 30، ما بقى قد ما فات. في هذه المرحلة من التحدي، الايام بدات كتعاود بالنسبة ليا والصعوبات ولات عاديه، ولكن اللي ما كانش في الحسبان هو سفر مفاجئ الى المغرب. ولذلك من نهار 24 الى ما فوق كان خصني ندير ثلاثة ديال النوبات جريات في المغرب. Day 24، day 24، وحنايا فين؟ حنايا في مدينة فاس، بالضبط في parc بريستيجيا، أمريكا اللاتينية. أول نوبة كنجري في المغرب، أول نوبة كنجري في فاس، أول نوبة كنجري في هذا ال parc، وصراحة واعر. الدورة كلها فيها شي كيلومتر وكافية زعما باش تجري. صراحة واعر واعر بزاف. Bon، ماشي بحال فرنسا، ولكن كيبقى espace vert unique. للاسف ما كاينش بزاف منه، كاينش في فاس، كاين جوج كنظن في فاس، جنان السبيل وهذا، وهذه مشكلة كبيرة هذه. وصراحة جريه استمتعت بها بزاف. البارح ما جريتش حيت كنت شديت الطيارة وجينا معطلين وبزاف المشاكل، ولكن هاد النهار جريت جريه واعرة. وعلى فكره، الشتا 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 الشتا، سبحان الله، جيت المغرب لقيت الشتا. هانت قضية فازقه، ولكن باش مزيان هنايا كتجري كتلقى سكان اولون ها هما بش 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 بش. ها هما عايشين الحياه. عرفتي شحال مقطع والجو رائع. من هذا المنبر كنقول لكم see you tomorrow في جريه اخرى في مدينة فاس. نهار 25 احسن جريه مع الوالده. واه. ها النهار الجريه كانت واعرة حيت معايا الرفيقة الرائعة والجميله. والجو زوين. والجو زوين وما كاينش الشتا، ومازالين في فين؟ في ال parc ديال بريستيجيا في فاس. Day 27، مباشرة معكم من شوارع فرنسا مرة أخرى. 27 الدراري، قوالو 28، 29 وحنا سالينا. والله إلا زعما شهر داز واعر. المهم أنا دابا ال parking شد بكري، so القضية حامضة. المهم see you later. Yes، شتيبلي داب، yes، challenge is over. جريت 5 كيلومتر لمدة 30 يوم الدراري. I am very happy، we did it، we did it. ما كانت سهلة، صراحة كان تحدي صعيب وصعيب بزاف، يعني تجري كل نهار، الركبة ديالي كضرني، la cheville كضرني، و les mollets ديالي كانوا محجرين شي نوبات لواحد الدرجة ما تتصوروش. المهم كما شفتوا في الفيديو، ولكن I am very happy و very proud. و pour être honnête، ما جريتش نهار واحد وسط هاد ال challenge، يعني درت 30، جريت 30 مرة في 31 يوم، حيت كانت عندي الطياره، وصلنا معطلين وكان les bouchons، وصلت للمغرب معطل، وصراحة كانت شوية compliqué انني نجري. كنت باغي ولكن ما قديتش، so نهار واحد ديال ال repos، ولكن كنعتبر انه ال challenge still is a go، يعني ال challenge still réussi وما كانش ساهل. اللي بغى يشوف كاع les détails ديال الجريات اللي درت يدخل عندي في Strava، يدير لي follow. See you there. اما بعد، الان نشوفوا شنو استفدنا من هاد ال challenge والاشياء اللي تعلمناها. ف first things first هو timing، يعني درت اخر نهار كان عندي objectif انني ندير 22 minutes 5 كيلومتر ولا 23 minutes، ولكن ما قديتش، درت 24 minutes. وهذا الشيء راجع لسبب واحد، حيت انني في مجال يوم 30 تكون مدكدك. So هاد le type de challenge ماشي هو la meilleure opportunité باش دير احسن record ديالك، لانه باش دير un record خصك تكون reposé، يعني 1 day or 2 days قبل، وموراها تقدر تعطي ال maximum ديالك. So évitez les efforts successifs intenses الا كنتي باغي دير record في الجرا. But I'm still proud of داك 24 دقيقة، حيت ما كانت سهلة وعطيت فيها ال maximum. Next، le point الثاني اللي عجبني بزاف في هاد الجرا الدراري في الخروج كل نهار، وهو انني justement كنت كنخرج كل نهار في الزنقه، كنتسارى في الحومه، كنتسارى في المغرب، تساريت في كاع ال quartier ديالي هنايا، كت visiter des بلايص عمرك شتيهم، كتشوف كاع الحومات، و le fait انك كتخرج كل نهار كيساعدك انك تنسى المشاكل، تنسى les problèmes، déstresser. كان عندي بزاف ديال les problèmes ديال الطوموبيل، ديال الاوراق، ديال الخدمه، فداك النص ساعة فاش كتصنت لشي حاجة دايرها، شي épisode، شي بودكاست. et cetera. يخليك انك déconnecter شوية على العالم ودير une habitude، فهمتي، اللي بينك وبين راسك، كت isoler شوية على العالم. و appréciيت هاد اللعيبة بزاف بزاف. ال point الثالث par rapport au poids، يعني حسبت راسي قبل ما بدا challenge كانت عندي 77.5 كيلو، ومن بعد challenge، من بعد 30 يوم، واخا جريت 150 كيلومتر، بقات عندي 77.5، كاع طلعت 78، ولكن مع الحوايج المهم نقولوا 77.5. Anyways، هادشي كيعني حاجة وحده، وهو انه الجرا بلا ماكله مقاده ما يعاونكش تطيح le poids. خصك déficit calorique ولا بدا باش تطيح le poids. كاع بلا جرا تقدر تطيح le poids، غير تنقص الماكلة ديالك. و voilà، c'est quelque chose que je savais قبل، ولكن هادي ça vient pour le confirmer. Donc الا بغيتو طيحوا le poids خصكم ديروا sport، yes، ولكن تتحضيو شنو كتاكلوا. اما عن ال point الاخير فهو les différents changements اللي لاحظت durant ce mois، هو des changements par rapport donc mon comportement. يعني كان ال mood ديالي ديما مزيان، هذاك الدوبامين وال endorphines و satisfaction، يعني انك كتخرج كل نهار كدير شي حاجة productive plus ou moins، داكشي كيخليك avoir plus، كيخليك تكون عندك plus de confiance en soi، en toi. Et صراحة j'ai très bien apprécié ça. وكذلك يعني داك ال runner's high، يعني التبويقه ديال الجرا ما كاينش بحالها، احسن من شي تبويقات واحد اخرين. Anyway، sur le plan physiologique كذلك كاين ضربات القلب. ف par exemple كنشوفوا انه pour هاد l'effort ديال 5 كيلومتر 24 minutes، comparيناه مع l'effort ديال 5 كيلومتر 26 minutes، فكنلقاو انه الضربات ديالي في 24 minutes كانوا 170 BPM، اما ضربات القلب في 26 minutes كانوا 176. Ça veut dire quoi؟ Ça veut dire كانه pour un meilleur résultat، c'est-à-dire جريت بسرعة اكثر، ولكن داكشي طلب خدمة اقل من القلب ديالي، يعني انه القلب ولا كيخدم manière plus efficace، وليت plus sportif كما كنقولوا، فهمتيني. وهذه كتبقى واحدة من الفوائد الكبيرة ديال الجرا، هو انه ال système cardiovasculaire ديالك كيولي يخدم مزيان. و voilà، كنظن هادو هما les éléments اللي اكتشفتهم هذا الشهر هذا وخدمت عليهم. ونتمنى يكون عجبكم الفيديو و motivaكم باش تخرجوا ديروا ال sport، سواء كانت كوره، rugby، tennis، badminton، اللي كان. خرج دير sport ودير challenge ديالك، وكتب لي في ال commentaire شنو كي جاك الفيديو، وما تنساش like و share و subscribe وتهلاو.